يا أهلا وسهلا متتبعاتي الغاليات، كيف الحال؟ أتمنى أنكم تكونوا بخير وبصحة جيدة، ومع فيديو جديد وموديلات جديدة كما قلت في العنوان، موديلات صيفية للحجاب الشرعي. هاد المرة اخترتكم كالعادة تشكيلة متنوعة وجديدة وحصرية في آخر مكاين في الحجاب الشرعي، باش هكذا اللي بغات تخيط او تشري تعرف شنو كاين في السوق وشنو دارج. وقولوا لي الراي ديالكم وكيف جاتكم هاد الموديلات. كنتمنى ان اللي عجبوه شي موديل يخلي لي j'aime وتعليق كالعادة باش يكون تفاعل، وهكذا باش تحفزوني نزيد نجمعكم موديلات اكثر واكثر. وكما قلت لكم جبتكم موديلات متنوعة، كنتمنى انها تنال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى انكم ما تبخلوش عليا ب les j'aime وبالتعليقات التحفيزيه والمزيونه بحالكم. شكرا من كل قلبي لكم. اللي عنده اي سؤال او اي استفسار تكتبوا لي في التعليقات، وانا ان شاء الله غادي نجاوب على كل شيء. كنحاول انني نجمع الموديلات مختلفة باش كل واحدة كتفرج في هذا الفيديو تجبر الموديل اللي يناسبها، باش هكذا كنرضيو جميع الاذواق. طبعا الاذواق تختلف، ولكنني كنحاول نرضي الجميع. شكرا من القلب من اي وحده كتاخذ الوقت من حياتها ومن الاشغال ديالها وتكتب لي تعليق. شكرا من القلب، شكرا على التشجيعات ديالكم وعلى التحفيزات. حاولت نختار ان الالوان تكون صيفية، وعطيوني الراي ديالكم كيف جاوكم. هذا مزيون بزاف. كنحاول نختار كما قلت لكم les modèles مع les sacs باش هكذا تكون الاطلاله كاملة ونقربكم اكثر الموديل. والخمار الابيض دائما في الصيف كيعطي واحد الاطلاله باهيه ورائعة. كذلك اللي عندها شي نوع ديال الحجاب اخر كتبوا لي في التعليقات وبغات الموديلات ديالو. ما كنتش كنجلو في القناة تقولها لي باش هكذا نبحث عليها ونجمع صور عليها ونزلو ان شاء الله. المهم اللي بغات اي حاجة تقولها لي. وبالنسبة اللي كيسقسني واش انا كنبيعهم، انا ما كنبيعهمش، فغالبيه الصور كتكون مكتوبة فيها مين la page ديالها، سواء la page فيسبوك او انستغرام. يعني انا كنجمع موديلات وصافي، ماشي انا اللي كنبيعهم. وشكرا حبيبتي بزاف على مشاهدة الفيديو، وغادي نخليكم هنا ونتلاقاو في فيديو آخر إن شاء الله. دمتم سالمات.